لو ما جربتيش الشاي ده يبقى فايتك كتير قوي. تعالي بقى لما اقولك هنعمله ازاي بطريقتين مختلفتين، ولا احسن من احسن كافيهات في مصر. عندنا هنا قرفة خشب، وعندنا مسمار او قرنفل، وعندنا الحبهان. معلقة معلقة كده من كل حاجة. حمصناهم شوية كده على النار، يعني بس يطلعوا رطوبة منهم، وبعدين حطيتهم في الكب او في المطحنة بتاعة الخلاط. وشمي بقى احلى ريحة في المطبخ. اتفرجي على الريحة اللي هتقلب الدنيا. بسم الله ما شاء الله، ريحتها فظيعة جميلة جدا جدا. حطيناها بقى في علبة، وبدأت ان انا اكرمل السكر. نص كوباية من السكر كرملتها كده على النار لحد ما خدت اللون الذهبي الغامق ده. وبدأت ان انا احط كوباية مية صغيرة مش كبيرة. تمام. هاخد بقى معلقتين من الخليط الروعة ده اللي احنا عملناه، القرفة والحبهان والقرنفل، وحطيناهم كده ياخدوا يدوا على النار. وكان عندي جنزبيل فريش، حطيت كده شريحتين كده 3 كده، وما نكترش. هنزل بقى ياخد غلوة، وهنزل بمعلقتين او 3 معالق حسب الكمية اللي هتعمليها من الشاي. 3 معالق صغيرة من الشاي عشان انا عملت كمية كويسة. هنزل بقى باللبن. نزلت باللبن كده، وبدأت ان انا اقلبه، وهسيبه بقى يبقبق كده وياخد الريحة الحلوة اللي في الاعشاب بتاعتي. طبعا هنا انا اللبن كان عندي قليل، فحطيت معلقتين كبار من لبن البودرة. وممكن الاستغناء عنهم لو انتي اللبن معاكي بكفاية. يعني لو هتعملي نص كيلو لبن كامل او كيلو، ما تحطيش لبن بودر. تمام. بدأت ان انا اصفيه، حطيته كده في الترمس علشان انا اشرب منه على طول بقى كل شوية. بسم الله ما شاء الله، يعني طعمه رهيب رهيب بجد. صفيته بقى بالشكل ده. اقفل بقى عليه كده، واحط في الكوبايات. طبعا الكوبايات دي كانت ليا ولولادي. بسم الله ما شاء الله، بالهنا والشفا على قلبهم. طعمه رهيب يا جماعة، جربوه ومش هتنسوا والله الطعم ده ابدا. بسم الله ما شاء الله، وخصوصا في الشتاء. تمام. في بقى طريقة تانية هنعملها دلوقتي، الطريقة السريعة اللي هتخليكي طبعا انت هتدمني ده. الطريقة التانية بقى لو انت يعني مش عايزة كركبة كتير، هتبدأي تعمليه بالطريقة اللي انا هوريها لك دلوقتي حالا. هنا عندنا معلقتين من الشاي، معلقتين كبار من الشاي، والكمية اللي فاضت مني من الحبهان والقرنفل والقرفة. بدأت ان انا اقلبهم مع 4-5 معالق كده من اللبن البودرة. قلبتهم مع بعض، وهبدأ احطهم في برطمان واستخدمهم بقى عند اللزوم. طعمه ما يفرقش كتير عن الخليط التاني. بسم الله ما شاء الله، تحفة تحفة. هنزل بقى بمية، هاخد بقى معلقة صغيرة او معلقة كبيرة حسب الكمية او حسب الطعم اللي انت عايزاه. وتحطي كده مية مغلية زي الشاي الكشري بالظبط. وهنبتدي نغطيه شوية عشان ريحة الأعشاب ما تطلعش مني. ونشرب بقى أحلى أحلى وأجمل شاي الكرك.